عسلامة ومرحبا بكل متابعين قناة شذالية سمير. كالعادة قبل ما نبدو في الفيديو ما تبخلوش علينا بال j'aime، الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. طبعا مع عمل ال j'aime للفيديو. اليوم باش نحكو عن الممثلة رانيا تومي اللي هبطت فيديوهات أثارت جدل كبير برشا على مواقع التواصل الاجتماعي بعد حضورها في حفلة خاصة رفقة زوجها أبو فاروق. الحاجة اللي دهشتنا واللي أثارت الجدل هو تصريح سابق لأبو فاروق زوج رانيا التومي إنه محتشم وحزار ويغير على مرته برشا برشا، وديما يطلب منها عدم ارتداء ملابس قصيرة ومثيرة وعدم الرقص. شوف الفيديوهات هذه اللي تدل على كلامه هذاك مدهون بالزبدة. خليكم على الفيديوهات.